السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة وفي احسن الاحوال يا رب. كيف العادة غادي نصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم امين. بالنسبة للاقتراح اللي غادي نشاركه معكم اليوم، كيف ما كتلاحظوا معايا اخواتي، واحد طاجين بالخضر والشطون، سمك الشطون وخبيز ديال الدار بدقيق القمح الكامل والفينو، كيجي لذيذ بزاف، اكثر من رائع، خبيز صحي كيجي بهذا الشكل هذا، وطبق ديال السمك اللي كيجي لذيذ بزاف كيف ما كتلاحظوا معايا، كيجي ناشف ومعلك ولذيذ ما تشبعوش منه. ورافقت الطاجين ديالي بهذا السمك، سمك الشرم اللي شرملته بالشرموله التقليدية المغربية وقليته، كيجي اكثر من رائع. ورافقت